السلام عليكم ورحمة الله اصدقاء القناه، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم دابا راني جيت عاوتاني، راني في الهديم باش ان شاء الله غادي نتقدى شي سلعه اخرى ان شاء الله. وغادي غدا ان شاء الله راه عندي واحد الفيديو اللي هو جديد عاوتاني، تسناوني ان شاء الله راه غادي ندير لكم واحد الفيديو بمناسبة ان ال municipal راه تحل. غادي نمشي ندير لكم ان شاء الله، غادي نولي كنبيع تمايا ساندويتشات وهذا. المهم غادي نبدا نصور لكم عاوتاني فيديوهات تما. المهم الانسان هو اللي غادي يمشي يدور مع اي حاجة فين ما كان تيخدم، ما يتشرطش. المهم خليكم مع الفيديو ان شاء الله راه غادي الاعجاب ديالكم، تنساوناش ب les j'aime. فانتم الاخوان، انتم كتشوفوا راه السلعة اللي جبت جديدة راها باينه. عندي هاد العلاقات هادو ديال الصابونيه، هادو راه كيتعلقوا في الحيط، راه ديكور زويون، ديكور ديال الحوته. وفي نفس الوقت الصابونيه الا بغات تعلقوها، بغيتو تحيدوا لها حتى ديك اللعيبة الصفراء كتحيد. المهم زدت هاد الطورنوفيسات هادو حتى هما، هادو راه tournevis ب l'américaine، في نفس الوقت طورنوفيس زويون. هادو الثمن ديالهم دايرين 80 ريال، 4 دراهم. وبالنسبة لدوك طاسات الصابون ما قلتلكمش الثمن، حتى هما دايرين 4 دراهم. هانتوما هو الطورنوفيس راه فيه ب l'américaine في نفس الوقت. وزدت حتى من هاد القطن هذا ديال الودنين، زدت من هادي ديال هاد الكبيرة هادي، هادي دايرة 4 دراهم، راه فيها 300 حبه في الوحدة. وزدت من هاد الصغار هادو راه اصلا مشاو تسالاو لي، وزدت منهم هادو دايرين 50 ريال. donc السلعة اللي باقا عندي راه هي هادي، راه نتوما كتشوفوا فيها. وزدت حتى من هاد البالات هادو، هاد الماركة هادي تيتيز راه ماركة زويونه، هادو دايرين 4 دراهم. هاد المقص هذا راه تيسولوا عليه بزاف، هذا كيتمشى، هذا بالمقارنة مع الاخر اللي راه عندي قديم، هذا كيتمشى. هذا يلاه جبتو راه تقريبا راه تمشاو فيه شي 5 ولا 6 اللي تمشاو ليا غير مع هاد المغرب والعشاء اللي دوزت، راه تبارك الله راه تبعت منه السلعة، تباعو منه. هذا ثقيل شي شوية في البيع. عندنا عاوتاني الشيتات ديال السنان، الشيتات ديال السنان هادو. donc عندنا الشيتات ديال السنان هادو خديتهم ب2 دراهم ونص الوحدة، راه ماركة زويونه حتى هما، دوك الماركة رطبه ماشي حوره. المهم باقي عندي شي حاجة ديال الحجر مازال غادي نزيدها ان شاء الله، حتى هي راه كتمشى. وهاد المواس هادو حتى هما مازال غنزيد فيهم، حتى هادو بقاو ليا 3 هادو اللي بقاو ليا. والسكوتشات باقيين شي حبات حتى هما دابا نزيد منهم. وخديت من هاد الخيط هذا، الخيط راه زويون حتى هو كيتباع بالباكيه، انا حليتو كان بغيت نبيع بالحبه، نبيع بالحبه درهم الحبة باش تخرجني. الباكيه كتكون فيها 10 ديال الحبات، donc انا حيدتهم من الباكيه غادي نبيعهم الحبة بدرهم باش تخرجني، ما نبيعش بالباكيه. وهاد الخيط هذا راه داير 3 دراهم الوحدة الباكيه، كيف ما قلت لكم 10 فيها 10 ديال الحبات. اخوان كان هذا هو الفيديو، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، لحقاش شحال من واحد كيتفرج ولكن ما كيقول لك ما كيطلعوليش الفيديوهات ديالك، لحقاش راه كاين داك الجرس خصك تضغط عليه باش الفيديوهات اي فيديو تحط يبقى يطلع لك. المهم تنساوناش ب les j'aime، وان شاء الله راه مازال فيديوهات كثار ان شاء الله غادي نبقى نحطهم لكم. المهم نتوما خصكم تشجعوني شي شوية، لانني حتى انا راه ضروري نتشجع باش الانسان كيتشجع باش انه يدير بزاف ديال الفيديوهات. المهم شكرا لكم مرة اخرى وتهلاو في راسكم، كنتمنى الفيديو يكون نال الاعجاب ديالكم. تهلاو.